عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم انستونت نوز اش تي. مرة اخرى جبت لكم فيديو ممتع جدا و live حصري اللي غادي تشوفوا فيه جزائري يستضيف بعض الجزائريين وبعض المغاربة اللي كيوريو فيه المغاربة يعني المدن المغربية، لكن هذه المرة وراوه مدينة العيون وشافها ويعني تشوكا وتصدم على كيفاش ان هذه هي العيون وماشي صحراء، لان عقلية الجزائري البروباغندا اللي داروا ليه هي ان مدينة العيون والصحراء ديالنا راه كلها رمال، لكن ملي شاف الفيديو يعني تصدم وشاف واحد مدينة، يعني مدينة بكل ما تحمله كلمة معنى، ومدينة نظيفة جدا بمساحات خضراء. صراحة غادي تستمتعوا بالفيديو، غادي تستمتعوا بالردود الافعال، واتمنى انكم يعني ما تنسوش ديروا like وتشتركوا معنا وفرجه ممتعة. باش اللي داز يشوف غير الفيلات، فهمتني؟ إيه، ولا صح، يديروا صح، جرده، صح. هي جرده على الطريق خص يديروها obligé. سعيد راك حي رياض. في العيون، لا في العيون اخويا الصحراء. العيون. يوسف دقيقة يوسف. كحل خاوتي، كحل خاوتي. كحل. راح نروحوا من المنطقة تاع الريف اللي الظواهر الصوتية كانت تقول على انها، وراح نروحوا للناس، راح نشوفوا المدينة التي يطالب السكان تاع تندوف اللي راهم يعيشوا يعني في المخيمات وراهم حابين يحرروا هذه المدينة. تفضل اخي سعيد. هذه صح هذه. ماشي الدراري. تفضلوا خاوتي. اخويا. نور الدين. يحرر المخل. هذه صحراء هذه صحراء. هاوليك. رباطه وحده خدمتي. باش اللي داز يشوف غير الفيلات، فهمتني؟ إيه، ولا صح، يديروا صح، جرده، هي جرده على الطريق خص يديروها obligé. سعيد راك حي رياض. في العيون، لا في العيون اخويا الصحراء. العيون. يوسف دقيقة يوسف. كحل خاوتي، كحل خاوتي. كحل. راح نروحوا من المنطقة تاع الريف اللي الظواهر الصوتية كانت تقول على انها، وراح نروحوا للناس، راح نشوفوا المدينة التي يطالب السكان تاع تندوف اللي راهم يعيشوا يعني في المخيمات وراهم حابين يحرروا هذه المدينة. تفضل اخي سعيد. هذه صحراء هذه. ماشي الدراري. تفضلوا خاوتي. اخويا. نور الدين. يحرر المخل. هذه صحراء هذه صحراء. هاوليك. قولي لي والله هذه شوف، اسمع شوف. هذه صح هذه صح راهو صحراء مفتوح. خويا. كاش واحد راهو في تندوف يطلع، كاش واحد راهو في المخيمات تاع العزة والكرامة ولا ما على باليش يطلع. North Africa، North Africa انتاركتيك، هذه عيون صحراء. الصحراء هذه صحراء. قال لك راهي في الصحراء يا. الصحراء المغربية. خويا رياض سبحان تحياتي لك. الله العظيم. تحياتي. صحراء يا. الجزائر العاصمة هي اللي صحراء يا. سبحان الله العظيم. خويا سعيد. مرحبا. سعيد. non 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 non، كاش دقيقة سعيد. انتوما ما هذه الصحراء تاكلوش. هذه الصحراء هذه. انتوما ما هذه تاكلوش، صحراء. ما تاكلوش، راكم ما غالطين ترموش انا. الزبل. الصحراء متمسخر. مباشرة. خليني نسقسيه North Africa، خليني نسقسيه. سقسي. هنا راه كاين الالعاب اللي سعيد. بغى يدير sport ولا شي حاجة نعم. سعيد. انت بغيتي دير sport الصباح كنسمعك اختي، كنسمعك تكلم. انتوما ما تاكلوش حاشاك، ما ترموش الزبل، ما عندكمش كاع الشيبس، ورق تاع الشيبس برا الشمه. لا عندنا la البيت تاع poubelle راه الدخان. كاينين هنا، الله بانت لي هذا واحد la poubelle. لا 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 ما كاينش هادشي. يرموا في la poubelle. لا كاين متفائلة متفائلة نفهمك. هنا تكوني تمشي في طريق وزعما ترمي un papier ولا ترمي هكا كارط اللي موراك يقول لك عافاك اختي اسمحي لي. North Africa شوف تلقى شي حاجة في دير الارض. داك الشيء ورمي في الكرمة. سبحان الله الله. يبارك كيف متربيين، لا الله يبارك. صافي فعلا plaisir، والله الا لا، كنكون في صافي السيارة plaisir. ولا شي حاجة ما كنخليش البنية عندي صغيرة، ما نخليهاش تلوح شي حاجة. وهادو والله دابا اللي غير كيبيعوا النظافة ما شاء الله. هادو دابا اللي كيبيعوا هنا راه ملي كيسالوا البيع ديالهم وداك الشيء كينوضوا يجمعوا هذا الشيء اللي داروه هما هنايا، كيجمعوا عاد كيمشيو بحالاتهم، المفروض عليهم يجمعوا. شكون كاين الدراري كيلعبوا يمينة هنا. هادو كيبيع ما كاش من هذه ما يجي. الناس راهي non non دقيقة ما تمسخرش. non parce que شوف parce que اني نسمع في القنوات تاع اليتيمة في النشرة تاع الثامنة نشوف باللي كاين القصف، كاين القصف. وين راهي القصف دابا؟ القصف ديال المفرقعات ديال المحارق. الله يبارك الله يبارك الله إيه، يبارك هما الله حسب بالهم يبارك الله القصف. يبارك تاع غزة. الله يبارك. قسما إيه بالله غير قطار غير تحت غير من راسك. ان شاء الله ربي يطول في عمرنا ونزوروها. قطار تحت من قسما بالله، راسك. قسما بالله غير نزوروها ان شاء الله. القطار يشبه تحت من راسك. واش هذاك الله les taxis؟ يبارك. واش le blanc et rouge؟ طوموبيلات واش؟ يلعبوا بهم الذراري. Non. اسمع، الطاكسيات نفهمك على كيلعبوا بالي. بالدراري. الطاكسيات في المغرب كاملين W وكاملين des Dacia Duster، و à partir 5 درهم البلاصة تروح. صحراء، معزز الله يستر. مكرم. ايه صح، هذا اللبس تاع صحراوه، ايه. اسمع خالتي، والله sérieux، هذه صح جاية في الصحراء هذه بلاصه. وحق القران غير الصحراء. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. هذه صحراء، هذيك فيها شقار رملة. الله وراي يبارك. الرملة. رملة. وين راهي الصح؟ لا، رملة خدوها كاع في تندوت. وين راهي الرملة وين؟ ما شاء الله والله. هاوليك الرملة، هاوليك couleur تاع الرمل. الرملة بعتوها. إيه خلاوها لتندوف باش يمسحوا بيها. شوفي la place، شوفي. الله يبارك، الله يبارك. ما عندهمش problème تاع الماء. كاين. لا، ما كاينش problème. الله يبارك. ما ينقطعش كاع الماء. قسما بالله غير شوكاني. عمره ما تقطع ليا، 10 سنين وانا هنا، jamais ما تقطع ليا الماء في الدار. وراي 12. الله يبارك. شحال الله عندكم يبارك. الوحدة؟ الله يبارك، الله يبارك. دابا عندنا 12 خلق صل. يا لا، ولدي ما عندنا عندي. الوحدة غير 5. لو كان جات عندي ما عادش ال 4G. ومازالت الدنيا عامرة، village يمشي، الشعب يمشي. جات سبحان الله بحمد الله، هذه صحراء. وين راكم تجيبوا سلامتي. دراهم؟ السلام وين عليكم. وين راكم تجيبوا دراهم عليكم باه السلام. تبنوا؟ oui. يبيعوا الغبرة. لا، قال لك الغبرة. قال لك هاوليك يوسف، هاوليك. هذا clinique. هاوليك clinique الصحراء، privé. هاوليك الصحراء، هاوليك كنا ان شاء الله يكون كنا في تاع الناس وخير. والله غير الحمد لله كليمين. الحمد لله. المتفائلة، الإخوان اللي معنا تحت، إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هذا السجادة. سعيد، هذا شارع السمارة. اه والله. وخيرت هذا ال clinique اللي داروا جديد عند. هي راه شفتو قبيلة ياك. افريقيا يعني غنبقى نوريك فين كنجلسوا حنا، الصالون تاع العائلة الصغير مثلا الفوق. ما كانش واحد من الداخلة يطلع يورينا الداخلة كيف دايرة؟ ادخل عندي اليوتيوب. يلا خويا نور، نخليك. بغيت غير انا تحياتي نتكلم لكم. على نقطة تكلمت عليها قبيل المتفائلة ديال الرملة. سعيد، دقيقة دقيقة. الله يحفظك خويا. قريب يطفى لي التليفون، ما كاينش مشكل. OK، parce que راه يوسف، دقيقة برك، parce que يوسف راه هو الصغير، هو الصغير نور افريقيا. انت خويا نورت افريكا، لا بغيتي في الصباح تجري، دير sport، دير شوية ديال l'entraînement، كلشي موفر الحمد لله. السجادة فين ما كانت خصها تكون ضروري السجادة 60 حزب ها هما. صحيت. اي صالون. نورت افريكا. ايه. اسمع نورت افريكا، كاش واحد من الداخلة طلعوا ولا الا كاين هنا يورينا ما كانش. الداخلة اذا كانش هاك واحد هاك هاك هاك. دخلت. هاك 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 هاك. اذا كانش واحد من الداخل يطلع، بس الله يبارك، الله يبارك. هاك هاك، شوف، ها هاك هاك. الله يبارك رياض. Non، شوف، قسما بالله غير شوكاني شوكاني شوكاني. هاك. شوكاني. وهاك. parce que ما امنتوش خوتي، قسما بالله ما امنتو من اللي قال لي هذه صحراء. وما شتي والو اخويا نورت افريكا، راه الشيء راه حتى أنا ما غير أمنت. داخل بحال النظام، هادشي راه ما شتي والو انت لا كاع. بصح الرملة وراهي. راك ما شتي والو. يا المتفائلة، راه هذا اللي طلعت أنا لا نجاوب على نقطة تكلمتي عليها بالنسبة للرملة. أختي، الرملة عندنا احنا في العيون، الرملة عندنا تبارك الله ما شاء الله كتصدر وكيدخلوا واردات هائلة من فضة الرملة اللي كتستثمر في هذا الشيء اللي كتشوفي ضريك في الشوارع في مدينة العيون وفي الداخلة. واش فاهمة؟ احنا الرملة ما كان. مالنا معدلين طواليت بحال في المخيمات، فاهمه اختي؟ كنبيعوها. إيه، وبالرغم من ان كنصدروا تبارك الله ما شاء الله، عندنا مورد مهم وكثير من non الرمال parce que اللي كاينه c'est pour في ça. شوف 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 ويوني بك. شوف oui. الحمد لله. شوف انا قلت شوف نحمد ربي parce que الشيء اللي كنت نقول فيه ما شاء الله كنت والله. نقول العيون. إيه شوف لما اختي، شوفي انا اصلي من الصحراء. خاوتي دقيقة دقيقة دقيقة، parce que دقيقة خاوتي، parce que هذا الشيء يأكد على الشيء اللي كنت نقوله يعني في مداخلات سابقة، وكنت نقول على أنه هذا المافيا تاع البوليزاريو، قلت على أنه راهي عبء علينا في الجزائر قبل أن تكون عبئا على خوتنا في المغرب، وهو ليك الدليل في الصورة. هذه في الصورة شوكاني خاوتي، ما راهش يعني الناس راهي عايشه، الناس راهي عندكم الماء. نوض افريقيا، تسمح لي نمشي نسخن الوالده شوية ونرجع. ما كاين الماء. شوفي كاينه واحد النافوره، هذه راهي تعتبر من النافورات الصغار اللي في مدينة العيون، يعني نافورة صغيرة. كاين نافورات اكبر من هذا، كاين نافورات اللي الماء كيرقص على الموسيقى فيهم. ما شاء الله، ما شاء الله. ما تقوليش الداخلة تاع شابه كيما هكايا. نعم، ما تخلعونيش، تقولي لي الداخلة فان كيما هكايا برك. شو الداخلة بحال هكايا، غير لا باش تعرفوا الفرق بين الداخلة والعيون. الداخلة في طور التنمية وياسر من الامور، ولكن الداخلة اللي فيها اجمل هو المنتجعات السياحية، واللي نتمنى انه يجينا حد شي نهار وينعت لنا منتجع سياحي من منتجعات الداخلة اللي ما هم كاينين داخل المدينة، كاينين خارج المدينة، لان الداخلة كتمتاز بشواطئ شنو نقول لكم، تبارك الله ما شاء الرحمن، c'est مالديف المغرب. وكيجوها السياح ماشي من اوروبا، كيجوها السياح بزاف من امريكا، وكتجيها la haute gamme ديال السياح، ماشي ديك السياحة العادية. اختي راك معك واحد هوليك العلم المغربي، جزائري في المغرب، جيت لمدينة الداخلة. رياض نعرفك يا رياض نعرفك، يا غير تعرفني انت ملي غير ما تعرفني بالحساب. جيت اختي لمدينة الداخلة وصورت مدينة الداخلة، جيت في الذكرى 46 للمسيرة الخضراء. من اجمل ماشي من اجمل مدينة كاينة هنايا. واش من مالديف؟ الله لا تقارن بين مالديف ولا تقارن باي. شفتي الشواطئ؟ الشواطئ البحر الابيض المتوسط ولا المحيط؟ لا la dune blanche، la dune blanche تهبط تاعهم تماك. السلام عليكم رايس. la dune blanche تهبط pour saluer ولد بلادي رياض الرايس معاك ولد بلادي، تحياتنا، نحب نسمعك. Je vous aime, je vous respecte, vous êtes un monsieur très respectueux. حتى كاين ساعات نطلع عنده في ال live الرايس ويعود قالق ويقول لي الرايس اخرج من ال live تاعي، يقولها لي باحترام بحب. Alors mes respects monsieur رياض، والله نحبك والله نحبك. شوف انت tu as tes idées et tu as ta vision des choses. اللي انا je ne suis absolument pas d'accord avec toi، وانا عندي mes idées، mais c'est pas une raison pour te manquer de respect. هذا اللي عجبتني فيك، انك قعدتي تحترمني بالرغم من الصراع والصدام اللي عنده عامين، قعدتي دائما تتعامل مع الرايس ولد بلادك باحترام، مادام لقيتيه محترم معاك. وذي je vous tire chapeau و suis très honoré اني معاك في le guest. OK، شكرا الرايس، شكرا الرايس. اليوم الموضوع ماهوش سياسي الرايس، حبينا نشوفوا، انا نشوفوا في الصحراء. الرايس شوف هذه هي الصحراء اللي تقولوا القصف c'est quoi. ها هي. انا طلعت كي عاد رضا معاك. رضا c'est un monsieur que je respecte، اقسم بالله، بغض النظر على سوء ما نتفقوش. شوف 180 درجة. خلينا نكمل الجملة تاعي برك. 180 درجة، رياض عنده رؤية تختلف على رؤية الرئيس 180 درجة، بس قدرنا نثبتوا عبر العامين اللي فاتوا، عامين نتلاقاو كذا، قدرنا نثبتوا باللي نقدروا نتبادلوا الاحترام. انا رياض في ال live تاعو ما يطيح ليش الهضرة، وش يقول لي؟ يقول لي الرايس خويا اخرج من ال live s'il vous plaît. هذيك اللقطات هذوك اللي بالرغم يبانوا الناس مغاربة ولا جزيريه ما يحسوهمش، بصح انا هزيتهم في le bon côté، باللي on peut partager l'amour et le respect. Alors un grand respect monsieur رياض، هذا وش علاه طلعت انا. اخويا. OK pas du moment. شكرا الرئيس. انا خوتي quand même خوتي رياض، اذا تسمح لي رياض، parce que خونا سعيد il fait un effort pour nous montrer le Sahara. Bien sûr. Marocain. كملها الصحراء marocain. حقه خوتي، حبينا نشوفوا. صحيح، بغينا نشوفوا الانجازات ديال المغرب على ارض الواقع. بغيت نذكروا، معليش، بغيت نذكروا في ارجع التالي تلقى des vidéos خير من هذا على الجزائر الفرنسية. على s'il vous plaît madame، s'il vous plaît، s'il vous plaît. s'il vous plaît quoi؟ نقول لك. الواقع. يا الرئيس. s'il vous plaît madame، s'il vous plaît madame، خليني نكمل جملة على مدام. انا نغلق الميكرو par respect. لا لا، غير كمل، يلا كمل par respect. شوف، par respect صاحب ال live انا غادي نسكت وكمل انت كلامك. دقيقة. أنا je me rappelle de l'Algérie française en 1961. الواقع لا يصنع الحقيقة. الصحراء مغربية بواقع الأمر. الجزائر كانت فرنسية بواقع الأمر. الجزائر اليوم مستقلة. C'est pas la même chose. لا، s'il vous plaît، laissez-moi terminer. خليني نكمل برك. لا، c'est pas la même chose اكيد. اوروبي. خليني مسيو نور، s'il vous plaît، s'il vous plaît. نقطع الميكرو كي تعطيوني المساحة نهدر. نقطع الميكرو كي تعطيوني المساحه، خلوني نكمل. ممكن دقيقة يا الرئيس، غير نسلم على الإخوان. الإخوان تحياتي لكم، الإخوان تحياتي لكم. أنا غادي نهبط، وعاش الملك وعاشت الصحراء المغربية، والإنجازات ديال ملكنا على التراب رانا كنراعوها. انا مانيش نتكلم في الموضوع، مانيش حاب نتكلم في لا لا، انا غير بغيت انا والله انا مولي ماني نتكلم في السياسه. قلت لك غير باغي نحييكم وشكرا لكم على مجهودكم. شكرا لسعيد لانه تليفون غادي يتشارجا، وخيرت بيك. وخيرت. والله الا قريب. La batterie elle est faible. Voilà، والموضوع اللي يتغير ولا يتسيس، والموضوع اللي يتغير ولا يتسيس. وانا صراحه يا نور تفريكا. نخرجوا من السياسه، نقول جملة اخيره. انا باغي نسلم. الرئيس، تفضلي. باغي نسلم وغنهبط. انا شفتك يا نور تفريكا اول مرة كنطيح في live ك، طلعت باش نحييك ونحيي الاخ سعيد ونحيي الإخوان اللي معك كاملين. تحياتي لكم، وعاش الملك وعاشت الصحراء المغربية تحت قيادة سيدنا، الله ينصرو. ورانكم كتراعوا الانجازات اللي كاينين فوق التراب، تراب اهلها، التراب اللي الناس متاكدين عنها ترابهم. شوفوا المنجزات وشوفوا الفرق ما بين الاراضي ديال تندوف ومن بين، لانه تندوف. انا ال politique. الله يطول عمرك، انا لا انا مش انا لا اناقشك الرايس. North Africa انا مش. انا لا اناقشك. ما ندخلوش في مقارنات. والله شوف، ليس هناك مجال للمقارنه، بس انا اللي باغي نقول لك عن يا اخي، يا اخي، ليس هناك مجال للمقارنه. تحياتي لكم. يا تصبحي على خير مدام. خلينا تحياتي من لكم ال politique، الاخوان. خلي من ال politique يا مدام. انا يا ودي انا لا اوجه لك الكلام والله يا ما وخليني غير نحييك انا. يا مدام والله راكي على راسي واحترمك. الاخوة لا طفى التليفون على بلاطفه. والله راكي على راسي. North Africa، North Africa المتفائله، تحياتي لكم الاخوان. يلا تصبحوا على خير. oui اخي لن ادخل في نقاش، تحياتي لكم. تصبحوا على خير. نقول جملة مدام، نقول جملة بركة. ما عنديش قدره نسمع كلامك. يلا لا اهبطي اهبطي يا مدام اهبطي، شكرا جزيلا. North Afrique، North Afrique تحياتي خويا. لا نقول جملة وخلينا نهبط North Africa اذا سمحتي لي. جملة تفضل. اذا سمحتي باختصار رايس. شكرا، باختصار شديد. انت جزائري والاخت متفائلة جزائرية، وتعرفوا الجزائر العاصمة فيها من les bâtiments françaises وهران les bâtiments. العاصمة non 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 ما تغلطش، العاصمة راهي. لا راك حاب تدخلنا في مقارنات يا الرايس. خلوني نهدر برك جملة، خليني نقول جملة. نور خويا North Afrique تحياتي، الله يعاونك، تصبح على خير اخويا. دقيقة دقيقة، خليني نقول جملة. نور لا بعيد عن المقارنات، اي بعيد عن المقارنات. نحكي لك على الجزائر العاصمة وهران عنابه قسنطينه. خليني نهدر ولا باغي تقاطعني ولا باغي دير la propagande؟ شوف المغرب وين وصلت وانتم قاعدين تصرفوا بترامكم مع البوليس. خليني نهدر، خليني نقول جملة. الشيء اللي تصور فيه لا معنى له مسيو. نقطع الميكرو. تبني صحراء كيما هكا. لا لا قعدوا صرفوا دراهمكم على بوليزاريو pour rien du tout، وجاي لهنا وتبرر. هذه صحراء هذه يا خويا العزيز، حتى انا راني مخلوق كيف هذه صحراء. s'il te plaît s'il te plaît s'il te plaît، راح نطلب منك يا الرئيس، راح نطلب منك يا الرئيس اذا تسمح، راح نطلب منك يا الرئيس تنسحب من الكاس s'il te plaît monsieur الرئيس. Avec plaisir. Merci pour le geste. Un grand merci. Continuez dans votre propagande. Oui, un grand merci. Un grand merci. Un grand merci pour le respect. شكرا جزيلا. شكرا للاحترام، ربي يحفظكم. زلجني الرئيس لانه زليج جزائري، زلجني. شكرا. روح روح طولت، روح امشي اذهب. merci merci. سبحان الله العظيم. انا سعيد، هذا راهو يورينا في الصحراء هذه كما قال الرايس الصحراء المغربية، ومانيش مبين باللي سعيد il peut se déplacer librement dans le Sahara، mais راني حاب نشوف الجمالية تاع هاد الولاية برك. C'est ça le sujet. يلا خويا North Afrique تحياتي، تصبح على خير اخويا، الله يحفظك. التليفون غيديسارجي ليا، غدا ان شاء الله بالنهار نكون معاك live في العيون، وطلع عندي وتشوف هادشي. ربي يحفظك خويا، bonne soirée. الله يحفظك. على بالي واه. الصحراء تاعهم البارح دخ ديك العيون البارح. يا وعس روحك يلعبوا لك بعقلك، هذيك ماهيش العيون، هذيك راهم هذيك Photoshop. وش بيه؟ تندوف هذيك. ايه هذيك تندوف، المناطق المحررة. خوتي كاش واحد عنده صوت خوتي صوت. ذكروا الحرية للمعتقلين. اللهم امين امين يا رب العالمين، ان شاء الله الحرية للمعتقلين اجمعين ان شاء الله. امين. اخويا مروان والله خسرتنا السياحة اليوم عن بالك، والله جاي نحوس مع خاوتنا المغاربة، نشوفوا شوية la vie شوية. ايه والله صح c'est bon. شوية الدولة المدنية. c'est bon c'est bon نسكت c'est bon. voilà خلينا نستمتع بالمناظر الخلابه. الصورة مزيانة الإخوان، الصورة مزيانة. مليحة مليحة. خفتوا مني parce que نوجعكم أنا من ربي سبحانه أخويا العزيز، خلينا يهداك ربي، خلينا نتفرجوا يا ودي ما تشوفش في هاد الصوالح هادو راهم Photoshop يلعبوا لك بمخك. خوتي دقيقة لا حرية دقيقة، بس عندك صوت في لا. السلام عليكم سعيد. مرحبا خويا، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وين هادي يا اخي سعيد؟ وين العيون اخويا، العيون الصحراء المغربية. العيون؟ مباشرة معك من العيون. ما كاش من هذه المناطق المحررة. واش رايك يا عبد الله؟ واش رايك في الصحراء هذه؟ اخويا سمعنا بانه الكاميرا ممنوعة والصحافة ممنوعة وعندهم غير الجمال وما كاين والو وغير المستوطنين. ماشي قال لك راي الحرب؟ وقال لك راها الحرب، وقال لك انا في بالي قال لك راي الحرب نايضه. انا نسمعهم، نسمع بحال راني نسمع الصحافة وزير الاعلام تاع العراق في 2003، دمرناهم بالكامل، قطعنا مؤخرتهم. ايوا كحل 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 اخويا الجزائري، كحل وخرج الحرب راهي، وخرج من براثين الوهم الى عالم الحقيقة. ها هي الحقيقة اللي تشوفها قدامك. هذه العيون كنت نحسبها صح صحراء الرمال والسفيره والمخيم. والله ميمانه اخ الحرية ميمانه، كنت نحسبها كيما هكاك. من البارح قعدت نشوف فيها خويا العزيز او دخت فيها تحيد، ما تهنيش خويا العزيز. انا كنت حاسب الناس تمشي بالجمال. كحل اللي قلبك كحل. إيه. هذه واش من الولاية؟ نبدا بسم الله على بركة الله. اول ولاية مغربية، كحل اللي قلبك كحل. ايه فوتوشوب، هذا فوتوشوب. الدار البيضاء كازابلانكا، تحياتنا الناس الدار البيضاء والاخ سعيد هذا اللي راح نو هذه المناطق المحررة يا حرية المعتقلين. جولة كنت علينا يرحم والديك اخويا العزيز، خلينا نكحلوا يا خويا، ولا ولا كحل ولا دير الميت. ما شاء الله ما شاء الله. ولكن نقول لكم اخوتي واحد ما شاء الله. ما كاش الحرب اخ سعيد، ما كاش الحرب. واخا الا شتي شي حرب ولا شتي شي حاجة راه انت كتشوف. شوف la poubelle فين كاينه. ما شاء الله. لا لا هذه فوتوشوب. كان واحد الصاروخ ديال بوليزاريو وصل لهنايا، راه هو دار هذه الفضيحة هذه. ايه هذه فوتوشوب. شوف هذاك الاعلام، شوف هاو فيه deux points blancs، هذوك les cercles هذوك. انا كنهضر معكم من كازا، من حسن الثاني. هذه ماهيش كاين سعيد وسعيد جوج. non سعيد deux fois. اللي بغى شي طاكوس، اللي بغى طاكوس راهو راك في اوروبا. سعيد واه سعيد والله العظيم الا نحمد الله ونشكره على النعمة ديالو، وبالله انا مغربي. ونوت افريكا مرحبا بك، كنت ما بغيتي تجي مرحبا بك اخويا. انا كنسكن هنايا قريب 50 متر. وين تسكن؟ في باري؟ راك في باري؟ بورغون، اكثر من باري اخويا، اكثر كاع بزاف. ايه راك في بورغون. ها وا oui. ايه كاينه في فرنسا. والله العظيم الا راك في فرنسا. السيارة تبارك الله على 1 5 5 احسن. عام النصارى مرتاحين، كلشي مرتاح. شوف نورث افريكا، شوف هذه بورغوني في فرنسا، الناس مسلمين ما شاء الله ودايرين الحجاب. الله يبارك. كلشي النصارى كلشي. عبد الله كان عندك، كنت حاب تتكلم، تفضل. وبغيت نسولك، قال لي متوكل طلع الرايس. عبد الله دقيقة خوتي، اذا ممكن تنحوا غير المايك. انا بغيت نقول لك بعدا نوت، والله نوت ما كرهنا نشوفوا خوتنا الجزائريين يديروا لنا فيديوهات بحال هادو، بالك يشجعونا على السياحة ايضا للجزائر، ويكون هذا كبر الصورة ديال الجامع حسن ثاني، كبر الصورة على حنا بغينا نكونوا على طبيعتنا، لان اصلا هاد الناس اللي رحنا عندهم هم راهم جزائريين، عندهم واحد الطرح اللي حنا ما نبانوش باننا باغيين نستغلوا الطرح نتاع هاد الناس باش نبينوا بالله راه كذا وكذا. راه ما كونكم عاوده شوية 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 تفهموا. الانسان يبقى على طبيعته عادي. انا نطلب من الاخ نورت افريكا يعاود يطلع كريم ويخليه يكبر له الصورة ويخليه يهضر. وياخذ راحته. هادشي نور هادشي اللي افريقيا بغينا. عبد رجال الله عبد الله عبد الله عبد الله، شوف شوف شوف، هذا الكريم نعرفه يطلع قاس، ويعني ونعرف الخلفيات تاعو، voilà، donc bon عبد الله راك فاهم. فهمت بالك ربي يهديه. راكم تشوفوا فيا؟ تحياتي. ايه نشوفوا فيك يا عمي تاع المخزن. هيا هاني جيت نوريكم واد ابي رقراق. خوتي انا اللي شوكاني الصحراء، يعني نشوفوا مساحات خضراء يعني في ايه الصحراء. الحرب، شو الحرب، شو الحرب في الصحراء يا ابو صباع؟ حرب. هاوليك نشوفوا ما شاء الله. أراضي هنا شوف في عز كوفيد 2019، في la fin ديال 2019، بداية ديال 2020، الدول الكبرى وقفت الاشغال ديالها. المغرب اللهم بارك بقى تيخدم المشاريع الكبرى، منها النفق الموحدي اللي هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، نتمنى انه عجبكم كيف العادة. فما تنسوش انكم ديروا like وتدعموا القناة، فالقناة شوية طايحة، فالمرجو انكم يعني ما تنسوش ديروا like وتشتركوا الا ما كنتيش مشترك، من اجل يعني فيديوهات جديدة وحصريه ويعني متنوعة. وشكرا. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.